واحد المنتوج اللي هو رائع والفوائد ديالو كثير من الناس كيجهلوه، يعني ما عارفينش هاد الفوائد. هذا المنتوج صراحه كان معايا واحد الاخصائي في التغذيه في المجموعه ديالي، وكان كيلفت النظر ديالي، يعني كيتكلم عليه بزاف وكينصح الناس به بزاف. وصراحه ملي دخلت وبحثت عليه لقيت فيه واحد الفوائد اللي هي يعني اروع من رائعه، يعني مبهره الفوائد ديالو. اللي هو خل عسل الارز. كلشي كيعرف خل عسل الارز، كلشي استعملتوه؟ لا عمرنا عمركم استعملتوه. خل عسل الارز ملي كان مجرد ما كنسمعوا خل، يعني حنا كنهضروا على واحد النوع من المخللات اللي هي ناتجه على التخمير، بحال خل التفاح، بحال خل الشعير مثلا. هذا خل عسل الارز كيتكون من الارز، والارز ماشي داك الارز اللي كتعرفوا اللي عندنا حنا، الارز البني الصيني، زائد الفطر الريشي الجئال، داك الجنين. ملي كنقولوا الفطر الريشي يعني الفطر الريشي راه كيدير لنا التوازن في الجسم، كيدير لنا الخلايا، كيغذيها، كيرممها، كيرفع لنا جهاز المناعه. قد ما كنقولوا الفطر الريشي كنعرفوا على اننا حنا كندخلوا للداس ديالنا واحد يعني ملك الاعشاب اللي كيدير لنا التوازن في الجسم، كيرفع لنا جهاز المناعه، يعني كينقي لنا الجسم من السموم، كيدير لنا التوازن الوظيفي للاعضاء وعده فوائد اخرى. فهذا خل عسل الارز هو غني بالانزيمات والخمائر الطبيعيه والبكتيريا النافعه، هو عنده عده استعمالات. حنا الجميل في الدي اكس ان هو اننا كل مره كنكتشفوا ان المنتج عنده عده استعمالات. فالدي اكس ان كتقول لك هذا المنتج للشرب فقط، ولكن بالاجتهاد ديال المستهلك كيكتشف على انه عنده استعمال داخلي واستعمال خارجي. بالنسبه للاستعمال الداخلي، الناس اللي عندهم الحرقه كتكون عندهم واحد الفتحه في المعده، كيولي فم المعده واسع، كيولي كيطلع لهم واحد لاصق كيحرقهم في الحلق ديالهم. فهاد خل عسل الارز كيسد هذيك الفتحه وكيرمم كاع الالتهابات اللي كاينه في المعده، كاع يعني شيئا فشيئا حتى كترمم. وكذلك كيليق هذا كيليق لينا الغرغره اللي عنده الحلاقه، كتغرغري به مع شويه ديال الماء ما تيبقاش. اللي عنده الالتهاب ديال اللثه، اللي عنده الرائحه ديال الفم، كلشي كديرو مع شويه ديال الماء وكتغرغر. وكيليق لينا حتى التخسيس، وكيضبط لنا الكوليسترول، يعني كيرفع لنا الكوليسترول النافع وكيخفض لنا الكوليسترول الضار. وكذلك كيضبط لنا نسبه السكري في الدم لان فيه الفطر الريشي. وكذلك العيالات اللي كيشخروا يعني المراه اللي كتحط مسكينه راسها على المخده وكتولي بحال صايقه داك التراب، ماشي التراب العادي ديال الفحم الحجري. اي كيشخروا، ولكن حنا العيالات معروفين بالصبر، اننا كنصبروا على الرجال، ولكن الرجال ما كيصبروش علينا. وحنا المراه دائما كتبغي تبان في ابهى حله، يعني ما تكونش شي حاجه ما كتعجبش الزوج ديالها وما تكونش شخاره، راه التراب ديال الفحم الحجري ماشي داك التراب العادي. فعلاش كيكون الشخير؟ علاش كيكون الشخير؟ هادشي والله العظيم هادشي اللي كنقول لكم راه من اخصائي التغذيه. حنا كناخذوا الخبز والمعجنات بطريقه عشوائيه، والحليب والمشتقات ديالو. قال لك هذيك زعما داك الخبز اللي كناخذوا لك المعجنات، قال لك هو اللي كيدير لنا واحد الثقل في الرئه وفي الجيوب الانفيه وفي هذا القصبه الهوائيه. كيف كتحطي راسك على المخده كيبدا داك الشيء كيطلع وكيهبط مع التنفس، كيبدا كيدير داك الصوت الفاضح. فهذا كيبقى كينقي الريه وكينقي ديك الجيوب الانفيه والقصبه الهوائيه شيئا فشيئا حتى كيخوى داك الريه ديالك، كتخوى من داك المخاط وكيختفى هذاك الشخير. سبحان الله العظيم. ثم كذلك كندوزو للاستعمالات الخارجيه. الاستعمالات الخارجيه مثلا اي واحد مثلا عنده القشره في شعر، كنديروا مع شويه ديال الماء كنشقوا به الفروه ديال راسنا، نخليو ساعه ساعتين نباتوا به. الحمد لله حنا ما كنخافوش من المنتجات ديال دي اكس ان لانها خاليه من المواد الكيماويه وطبيعيه 100% وهي عضويه. كذلك اللي عنده رائحه القدم كنديروا شويه ديال الماء مع شويه تاع الماء وكنديروا فيه جلينه. والكل كيعرف على ان الارز حنا كنستعملوه لتبييض البشره، هذا الارز ديال هنا، فما بالك بالارز الاصلي الصيني البني. يعني كتاخدي شويه مع شويه ديال الماء وكديريه مع شويه القطن وكتمسحي به البشره ديالك، هو كيشد البشره وفي نفس الوقت هو صالح للتبييض. يعني قلنا الفروه ديال الشعر، قلنا كيشد لنا الجلده ديال البشره، كيبيضها القدم، يعني عده استعمالات، فيه فوائد لا تعد ولا تحصى. الثمن ديالو شحال كيدير؟ كيدير 176 درهم، موجود في كاع مراكز الخدمه. يعني حنا غافلين بزاف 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 على
بزاف. لا كديريه هو شوفي المنتجات ديال دي اكس ام بلا منفعات مرضى. البنتي انا شعرها بزاف. لا صبري صح كلشي كاع الفئات وكاع الاعمار كيصلح ليه فهمتي. والاستعمال ديالو كناخذ معلقه صغيره في كاس واللي بقى كله كنزيدو معاه الكيسان ديال الاتاي وكنشربو من بعد الاكل بساعه. وحتى حطيت ديك لي سالاد ديالي كندير ديك المعلقه صغيره مع لي سالاد وكناكلو. عوض ما كندير انا الخل ديال البحال ديال الحوانت مثلا ندير معاه البزار والزيت الرومي وداك التخربيق اللي كنا كنديرو شحال هادي. فهذا عاد كتجي وكتكبي وعرفتي المذاق ديالو والله العظيم بحال مخلطه العسل مع الماء. شي ملي كتخلطوا العسل الحر مع الماء بحال هكاك المذاق ديالو سبحان الله العظيم. اللي فائده اختي على الفطرات مثلا اللي غاز كيليق الان كلشي جهاز هضمي كله هو صديق الجهاز الهضمي سبحان الله العظيم. والله العظيم فوائد لا تعد ولا تحصى. زيرو وبحثوا عليه. كيليق التخسيس والكوليسترول يعني كيحرق الدهون الثلاثيه في الجسم كيحرقها وكيضبط السكري. ولان فيه حتى الفطر الريشي كيدير لنا التوازن في الجسم. يعني 176 درهم والله العظيم لا رخيص. انا خديت عهد على نفسي ان هذا عمره ما يخطاني من بيتي لانني جربته. والناس عندهم اسهال شيئا فشيئا ما تيبقاش الاسهال كيطرمم لك داك الجهاز الهضمي كامل. ما كيخليش الجرثومه يعني كل شيء مشاكل الجهاز الهضمي وخصوصا هو غيخدم لك على الصحه العامه للجسم. علاش؟ لان فيه الفطر الريشي يعني زعما صراحه والله العظيم انا بهرني بالفوائد ديال المنتج. انا حتى كنجرب المنتج على نفسي عاد باش كنتكلم عليه. زعما هذه عاده فيا يعني ملي دخلت دي اكس ان وعرفت انني خصني نجرب باش نتكلم على المنتج بواحد المصداقيه ونتكلم عليه بواحد القوه ندافع عليه وما نسمحش لشي واحد زعما يهضر عليه بشي كلام مثلا سلبي ولا شي حاجه. كنتكلم بالصدق وبواحد القوه حيت جربته بواحد المصداقيه. فانا خديت عهد على نفسي ان هذا عمره ما يخطى البيت ديالي ونعطيه حتى لوليداتي. يعني قبل النوم بنصف ساعه ما اكدش على النقطه الشخير قبل النوم بنصف ساعه معلقه صغيره في كاس ديال الماء غير بارد شربي نص ساعه سيري نعسي وشيئا فشيئا غادي يختفي داك الشخير. شنو اختي بغيتي تقولي لي؟ انا جربت معجون الاسنان ديال معجون الاسنان جربته عطيته لولادي كيكحبوا بحال رحمه سيدي ربي باش كندوز وكندير ليها. هو يعني كلشي منتجات متعدده الاستعمالات. كلشي منتجات سبحان الله العظيم متعدده الاستعمال تستعمليها في اي حاجه ما تخافيش منها. واخا هما كيكونوا كاتبين لك مثلا للاسنان فقط ولكن حنا راه كنستعملوا راه اللي جا ردا اللي جا شي مغص اللي كاين شي حاجه برا وجا كيرد في البلاصه يعني افيكاسي هادشي عن التجربه. يعني معجون الاسنان راه الكواسر راه الشق ديال المسران الجرح ديال المسران الحريق كلشي ماسك اللوجه راه كيرجعك صغيره حيت فيه الفطر الريشي فهمتي. حيت شنو هو السر ديال قوه شركه دي اكس ان هو الفطر الريشي. هو السر ديال القوه ديالها هو الكانوديرما لان هي اكبر شركه اللي كتزرع وكتنتج الكانوديرما اللي هو مالك الاعشاب. هذا لا المعجون غسلي وجهك بالماء الصابونه تروي هذه ما كانتش عندها الصابونه غنهضر لها غير على هذا على المعجون حيت كانوا كيخلطوهم بجوج تخلي الصابونه مرويه في وجهك عاد باش تسيري عليها. الا اللي بغا ديرو عب وحده مثلا بغا تستعملوا عب وحده هما كلهم فيهم الفطر الريشي. انا كنقول لك هادشي عن تجربه. يعني كتغسلي وجهك بالماء وتخليه فاسد وتاخذي شويه ديال المعجون وتحكيه هكا على وجهك يولي ابيض بحال داير الحليب على وجهك بحال داير شي ماسك دانون ولا شي حاجه وكتبقاي مره كتفزقي سيري دوري مره جي فزقي. اولا كتاخذي معجون الاسنان وتاخذي معاه شويه ديال زيت الجانو وديري معاه شويه ديال الصابون وحتى كريم شجره الشاي من بعد اسبوع باش كتضيفيها عليهم وكديري مع شويه تاع الماء وكتحكي هكا في البلاصه كيولي ابيض بحال الحليب وكديري على وجهك وسيري خدي الشغل ديالك مره فزقي. المنتجات ديال دي اكس ان تقريبا غنقول لك تقريبا كلها كتستعمل بالماء. كتضيفي لها الماء كلها تقريبا. اللي ما كتضيفيش لها الماء طيب راه كتضيفي لها الماء بارد. يعني منتجات رائعه جد رائعه. الوصفه اللي عطيتي تقدري تزيدوا حتى الفطر الريشي تحلي الكبسولات ديال الفطر الريشي كتزيديهم على يعني كيبقى غير اجتهاد وتزيدي سبيرولينا هي يعني داكشي اجتهاد. والسر كما قلنا كيبقى في الجانوديرما اللي هو الفطر الريشي اللي كي يعني يجدد لك الخلايا وكيرجعها شابه. وملي كترجع الخلايا شابه راه حتى الجسم حتى هو كيرجع شاب. ولا قالوا لكم بان الفطر الريشي بالفعل كيصغر راه ماشي كذوب. انا من نهار اللي دخلت دي اكس ان دخلوا معايا ناس اللي كانت فيهم نسبه تجاعيد كثيره. واحد السيده كانت ما كتنعش 5 سنين انا نهار شفتها كلها تجاعيد ودابا حاليا ما شاء الله اللهم زيد وبارك. اذا شفتيها زعما فاش شفتها انا غتقولي دابا تنقصت من عمرها 20 عام ولا 30 عام ما شاء الله. ما شاء الله. وانا من دخلت دي اكس ان دابا عام دخلت يعني تقريبا في الاخر ديال كورونا
فالاخوات ديال المسجد يعني ما بقاوش شافوني مده. مني تفتحوا المساجد وجيت وشافوني، يعني كل وحده ما كتسمع الاخرى، كل وحده كتقول لي صغاريتي، كنقول لها لا ضعفيتي حسن كنت اكثر منه، الاخرى كتقول لي لا كنقول لك صغاريتي ماشي ضعفيتي، لا صغاريتي والله ما نكذب عليك. يعني وهذه ما كتسمع، هذه ماشي زعما مجموعين في حلقه واحده وسمعت وحده، بالفعل هو بالفعل كيصغر الخلايا، كيعطيها الشباب، لان كانوا كيقولوا لي الملوك يعيد الشباب، هو يعيد الشباب الخليه، يجددها وينقيها ويغذيها ويزودها بالاكسجين وكترجع الخليه شابه، وملي كترجع الخليه شابه الجسم كله كيرجع. ونماذج اللي شفت الحمد لله اللي ما بقاش عندهم كاع التجاعيد. يعني الفطر الريشي نقدر ناخذه غير في القهوه، غير في الكوكوزي. انا ما عنديش مثلا ديك 395 درهم في الفطر الريشي باش ناخذه، نقدر ناخذ غير قهوه، ناخذ كوكوزي، كاع المنتوجات الحمد لله فيها الفطر الريشي. يعني راه ندير خارجيا وداخليا. العكس ديال كوكو زيت الكوك حتى هو كيضعف، مزيان الجرثومات المعديه، مزيان الناس اللي عندهم قهوه ولا بغيتي ديري مع القهوه السوداء من الافضل، الا كنتي على حساب التخسيس كديري مع القهوه السوداء من الافضل. موجود هذا موجود، موجود والله العظيم الصدق ديالو رائع. شكرا تستاهلي الله. نتمنى نكون فدتكم واستفدت. الريشي هو ملك الاعشاب، الريشي هو ملك الاعشاب. ملك الاعشاب كانوا كياخذوا غير الملوك، كياخذوا غير الملوك وكيعطيو القيمه ديالو للناس. احسن الفطريشي هو هذا دائما. ونتمنى نكون فدتكم ولا شي غالي.